بونجور تو الموند. اليوم حنعطيكم اون ريسيت بوراك بالعجين. عندنا لا بات ولا فارس. شوفوا بور لا فارس ديروا نيمبورط كال فارس اللي متعودين بها. انا اليوم حنديرها بلا فارس بولي، نتوما ديروها بفيونداشي، تقدروا تخلطوا الفيونداشي مع البطاطا. ليسونسيال ديروا لا فارس اللي متعودين ديروا بها البوراك تاعكم. كيما راني دايره لا فارس، هنا دايره ان بولي، صدر تاع ان بولي. لو بولي تاعي راهو خضر ماشي طايب. درت ان كويير ا سوب بيان معمره لا شابلور باش يجي شويه طري لا فارس تاعنا تاع البولي. درت ان كويير ا سوب تاع الزيت، وحطيت الزيتون ايفيلي، ودرت 200 غرام دو فروماج بيان سور، ودرت الملح في الكحل، درت الكابريكا، ودرت له شويه سكنجبير، وبيان سور درت الحاره. ما تحبوش الحار تقدروا تستغناو عليها. درت له شويه، قطعت له شويه معدنوس، درتو في روبو ورحيتهم كامل على فوا. هذه هي لا فارس اللي حنديرها في البوراك تاعي تاع العجين. قلت لكم ديروا لي فارس اللي تحبوا اللي متعودين ديروهم في البوراك تاعكم. الوغ بور لا بات عندنا كاس اتاي تاع حليب يكون دافي، كاس اتاي تاع ما يكون دافي، وكاس اتاي تاع الزيت. وهنايا عندي نص مغرفه تاع قهوه سكر، نص مغرفه تاع قهوه خميره الخبز، ونص مغرفه تاع قهوه ملح. والفارينه قسم نطمو لا بات تاعنا. نبدا في لا روسيت، نحط السكر وخميره الخبز والملح، نحط الحليب اللي قلنا دافي كاساتاي، كاساتاي تاع ما دافي، وكاس تاع الزيت، كاساتاي تاع الزيت. نخلطو بيان لو ميلونج. هنا نبدا نحط في الفارينه، نرفد كاس الاول تاع لاتاي، نحط الكاس الاول ونزيد الكاس الثاني، هذا كاس ثاني، نزيد الكاس الثالث، الكاس الثالث، نزيد الكاس الرابع. هنا نبدا نخلط بيديا باش نحس لاباط، لازم نطمها لاباط تكون طريه. فوالا نزيد الكاس الخامس، فوالا الكاس الخامس، ونشوف. لازم نطمو لاباط تكون خفيفه باش تجينا سهله كي نورقوها. هنا نزيد لها نص كاساتايا، فوالا نزيد لها نص كاساتاي، نرمي بشويه بشويه ونشوف. لا شويه نزيد لها شويه، لاباط تاعي طمتها، ما نزيد لهاش. شوفوا نص كاس تاع لاتاي ما كملتوش. فوالا دوك واش لازم ندير، دوك نخليها تريح نص ساعه باش تجيني سهله. نغطيها بفيل اليمونتير باش تجيني سهله كي نورقوها. دوك نخليها تريح. الوغ على نص ساعه نعاود نولي ليكم ان شاء الله. فوالا عدنا ولينا ليكم ريحه نص ساعه. ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي باش تعاوني. قلت لكم العجينه خفيفه بزاف. شوفوا العجينه كيفاش تجي بزاف خفيفه باش تعرفوا. ندير شويه فارينه باش تعاوني باش نقدر نقطعها. دوك نشوف شحال ندير، ولا 5 ولا 6 ديبوله. فوالا 6. الوغ دوك هنا واش ندير شويه فارينه
ما تلصقليش. كي نحلها غير شويه. فوالا هكذا يكفيها. نحطها هنا دو كوتي. هنا واش ندير مايزينا. عندي مايزينا. المايزينا هي حتورق لنا الديور تاعنا بالعجينه. ندير شويه فوق لا بات. فوالا هكذا ندير. نزيد نحل لا دوزيام. فوالا نحطها فوق العجينه. ونزيد ندير مايزينا فوقها. المايزينا هي حتعطينا الفيتاج. نزيد نحل ثالثه. انا دايره فرينه كي نجي نحلها. فوالا نحطها فوق العجينه الثانيه. ونزيد ندير مايزينا. فوالا نكمل نحطها فوق كامل العجينه تاعنا. ندير شويه مايزينا من الفوق. نفد كاع لاباط تاعنا. ندير شويه فرينه سور لي بلون دو طرافاي من تحت باش كي نحل لاباط تاعي ما تلصقش. فوالا دوك نحل العجينه تاعي نحلها رقيقه. فوالا العجينه شوفوا جاتني سهله كي حليتها باسكو لاباط كانت خفيفه. على بها قلت لكم لاباط لازم تكون خفيفه. هنايا نحي لي بوردور. فوالا دوكا لا فارس درتها في لابوشادو باش تجيني سهله. درت لها فتحه عريضه. ندير لا فارس ما نبداش من الطرفه. فوالا العجينه تاعي ندورها دوره ونص. دوك هنايا قبل ما نغلقها ندير شويه بلون دوف باش ما تنحليش العجينه في الفوق كي طيب. ونقطعها. فوالا
فوالا دوك نحطها فوق السنيوه ديريكتومون، نرفدها نحطها فوق السنيوه. شوفوا درتها ديريكتومون فوق لو بلاطو درتلو شويه فارينه. دوك نكمل هكذا نحطهم سيباري. نزيد ندير لكم واحده اخرى، ندير لا فارس. وندور دوره ونص. ندير بلون دوف باش ما يتنحليش في الفوغ، وندور الدوره. ونقطع. ونحطو فوق البلاطو، والفتحه تجي من تحت. فوالا دوك نكملهم. فوالا شوفوا ديروا سيباراسيون باش تقيسهم سخانه بركه. حطوا الفتحه من تحت. دوك واش لازم ندير؟ نباديجوني. هنا عندي ان اوف اونتي، درت مغرفه تاع ماكله الزيت باش يتحمروا لنا بيان. فوالا انا حبيت نديرهم جلجلان، نتوما تحبوا تخلوهم سامبل خلوهم سامبل، تقدروا ديروا جلجلان، تقدروا ديروا سانوج. ندير لهم شويه جلجلان. فوالا دوكا ندخلهم للفور. بيان سور لو فور il est préchauffé 20 minutes à l'avance. je l'ai préchauffé à 190 degrés. طون دو كويسون هاديه تقدر تلحق 20 minutes، بصح ضربوا عليها الطله، لازم يكون محمر بيان، البوراك تاعكم يجي بيان محمر. فوالا دوكا ندخلو للفوغ كي يطيب نولي ليكم ان شاء الله. فوالا شوفوا البوراك تاعنا كيفاش يجي يتحمر لكم بيان. شوفوا شد لي طون دو كويسون 20 مينوت. كي تشوفوا في لي كوتي مازال ما تحمرش، نتوما واش ديروا له؟ قلبوه هكذا، خليه يتحمر من الجهه التحتانيه، ومن بعد عاودوا قلبوه في لوطر كوتي، خلوه يزيد يتحمر. فوالا نسي نقطع لكم، يا دو بريفيرونس حتى يبرد. شوفوا نتوما البوراك تاعكم تحبوا تقطعوه 10 سنتيمتر ولا تحبوا بوراك قصير ولا تحبوه طويل كيما تحبوا نتوما. انا نسي نقطع لكم باش تشوفوا كيفاش يجي لداخل. شوفوا من الفوق يجي كروكون والداخل يجي طريه. نورمالمون حتى يبرد. فوالا شوفوا قطعتهم على حسب البوراك كيما حبيت انا نقطعهم، ما خليتهم حتى يبردوا باش غدا نقطعهم، كانوا بزاف سخونين. شوفوا يجوا كروكون من الفوق، وشوفوا لداخل. لا شوفوا لداخل يجي فارغ، هادي لا فارس، ويجي فارغ لداخل. لا شوفوا من الفوق يجي كروكون ومن الداخل يجي طريه. شوفوا ومن الداخل يجي طري، من الفوق يجي كروكون كيما البوراك كي نطيبوه في الفوغ ولا نقليوه يجي لو كروكون والداخل يجي طري. قلت لكم ديروا نيمبورط كال فارس اللي متعودين ديروها في لي فارس تاعكم تاع البوراك. فوالا لازم العجينه كي تحلوا العجينه تاعكم لازم تحلوها بيان رقيقه، حلوها رقيقه، قد ما تحلوها رقيقه قد ما يجيكم لو في تاع الشباب والداخل تجيكم فارغه، يجيوش معجنين داخل، يجوا طريين وكروكون بالفوق كيما قلت لكم. نسيت باش نقول لكم لا فارس درت لها ان بلون دوف، بيان سور لا فارس باش تشد روحها. فوالا جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي، ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. à la prochaine.